السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من ليكزيرسيس ديال الدرون. غنحاولوا في هذا ليكزيرسيس هذا نزيدوا واحد الموشن جرافيك تيتبع يعني هاد لو درون هذا، وغادي نحاولوا نديروا يعني لو روندو باش نخدموا عليه في ادوب بروميير. البروميير يعني اول حاجه غنقدروا نديروا نمشيو ل 3 دي ستوديو ماكس. سور 3 دي اس ماكس غنمشيو نقلبوا على فوالا لو درون ديالنا هو هنا زد، ها هو لو درون. الوغ فهاد لو درون هذا غادي نجيو نكريو واحد البوكس، واحد البلون. الوغ هذاك البلون غادي نجيبو هنا. الوغ بلون هنايا، هوب واحد البلون على نديرو يعني قبل ما نكريو البلون ناكتيفو اوتو جريد ونحاولو نديرو واحد البلون على على لو درون. نحاولو نالينيوهم معاه، باغ اكزومبل نشوفو لالينيوم يدار مع الالينيوم يكون مع هاد البوكس هذا حتى في لا روتاسيون. فوالا ابخي غناخدو نديرو له واحد لا روتاسيون هكا، يبقى كاع حنا يكون مقاد، ميكونش مانكليني مع ابخي نحاولو نكبروه شويه، بتيت روتاسيون. فوالا لوكال. فوالا هاد ابخي ملي غادي نصاوبو هاد البلون غنقول ليه باش يتبع هاد الدامي، يعني فين ما مشى الى جينا الكاميرا هو تابع الدامي فين ما مشى. الوغ هنا غادي نمشيو نرجعو لهنايا زاد، غادي ناخدو يعني هاد الكاميرا وهاد لو بلون. قبل غنمشيو دابا نمشيو للسكريبت، ران سكريبت، وواحد لو سكريبت هو عندي هنايا. يعني كتمشيو لهاد لو سيت هذا، غتمشيو لسكريبت سبوت، راه غراتوي افتر افكس داتا اكسبورتر. غتيليشارجيو هاد لا فيرسيون هادي لا ديرنيير 3.1. ابخي غادي تمشي يعني نمشيو نجيبو هذاك السكريبت اللي حنا خدامين عليه. الوغ ناخدو ها هو لو سكريبت جلوفر. الوغ اون فوا تنحلو كيعطيني هاد لا فينيتر هادي. على اول حاجه كتمشي يعني تسيليكسيوني لا طاي ديالك اللي خدام عليها 2000، يعني خدام حنا على 1920 على 1080. الوغ 6 نافيام. ابخي تنجيو هنا غادي نقولو يعني هنا غتلقى باغ اكزومبل غتلقى هنا واحد فاش غتحل، وهنا غتلقى دوطخ يعني غتكليكي على هادي باش يجيب لك get sen setting باش يجيب لك هادوك لي فالور اللي يعني لي دومونسيون اللي انت خدام عليهم. الوغ هنا غنسيليكسيونيو الكاميرا وغنسيليكسيونيو هاد لوبجي. واول حاجه يعني هنا يعني ابدات سكيل فاكتور صافي على درنا 1% صافي غادي يجي صغير بزاف. انا غادي نمشي ندير 400 باش يجينا بلو غران على حسب اللي لارج. ابخي هنا خصك convert target come to free، convert target come to free. ابخي جو في قبل ما ندير هاد القضيه هادي غادي نكليكيو على البلاصه فين بغينا نلوحو هذاك السكريبت. الوغ هنا غنديرو سكريبت ولا غنديرو export to after effect. غادي نديرو 01 مي منساوش بوان، ضروري نديرو جي اس اكس. الوغ il faut mettre le JSX تحطها اوبليغاتوارمون في ليكستونسيون سيف. الوغ هنا نكونو مسيليكسيوني الكاميرا بلا ما نسيليكسي تارجت، نسيلي الكاميرا وهذاك لو بلون اكسبورت. الوغ ملي كان اكسبورتي ودابا الماكس بقى عندنا من نديرو فيه هنا غنجيو لهنا. الوغ غادي نجيو لهنا غنجيو لهنا غنديرو
سكريبت run script. غادي نجيو لهنايا غناخدو داك اللي درنا 01. الوغ اكسبورت تو 01 و جو لوفر. اوتوماتيكمون غيعطيني هاد الفيشي هذا. جو كليك دو فوا. الوغ هنا اش عاطيني تكست. نورمالمون خصو يبقى عندي فوالا. عاطيني تكست كيقول لي كوم كوا خصني نمشي نبدل الكاميرا تو اورينت اوتو اورينت تولي اوف. يعني غادي نسيليكسيونو الكاميرا. غادي نجيو لهنا نجيو اللايرز. غنمشيو للترانسفورم وغادي نمشيو لاوتو اورينت وغادي نديرو لها اوف ونديرو اوكي. الوغ هنا غادي يعني هاد التكست هذا غير باش يشرحوا لينا. الا لاحظتوا حتى في الماكس راه حتى هنا تيشرح لك شنو الا ما عرفتيش. هنا كاع لي زانفورماسيون كيفاش تخدم سور ماكس باش امبورتي لي زيليمون ديالك. الوغ غادي نرجعو لافتر افكت. الوغ الا لاحظتوا هنا راه ولا عندي هذاك البوكس تابع. الوغ غناخذوهم بجوج. نقدروا نديروا لهم هكذا. سواء ناخذهم بجوج سواء نجيو لهنايا هاد البري كومبوز اللي عندي هنا اللي فيها كلشي غادي نهزها بري كومبوز. غادي نجيبوها هنايا. وإلا مشينا غادي يطلع لينا البوكس. الوغ درنا الفوق كاع نهبطوها لتحت. غادي يجينا البوكس يجي تابع هذاك الكادر تابع ليا تابع الدغون. الوغ غنجيو لهنا غنديرو ليه نمشيو للايرز بري كومبوز. غنديرو هنا كاميرا بوكس ولا نديرو لاير موشن ديزاين. ندير اوكي كليك دو فوا. الوغ كنجيو لهنا كيكون عندي هاد لوبجي هذا. نشوفو شحال عطاني في لاطاي. شو درنا 400 فوا يلا عطاني هاد لاطاي هادي. الوغ انا نحاول نكبر ريزوليسيون كتر. غنديرو 1500. تقدروا تكبروا ريزوليسيون في هادي 400 دير 1000. الوغ نديرو 1500 وحده اخرى اوكي. رحت هنا راه ولا عندي الفيشي صغير هنايا ديك البلون. الا كبرناه هنا غادي يولي عندي مشكل. ملي غنرجع لهنا هنا غادي يولي عندي البلون كبير بزاف على لاسين اللي خدام عليها. باش يمكن اننا نارونجيو هذا المشكل هذا غادي نجي لهنا غندير بالنسبه لهذا يعني بالنسبه لهاد اللايرز غندير سكيل باسكو حنا ما خدامينش على سكيل هو تاهم انيمي ولكن حنا محتاجينوش. يعني غادي نديزاكتيفيوه كيلاش يكون تاهم انيمي. وغادي نصغروا لا طاي تكون عندنا لا طاي صغيره مي افيك اون بون ريزوليسيون. فوالا ديبلاسمون ما تديبلاسيش باسكو لا ديبلاسيتي غتخسر لانيماسيون اللي عندك هنا اللي تابع. الا بغيتي ديبلاسي في حال انت اوبليجي انك ديبلاسي كري واحد نيو سوليد ولا نيو اوبجيكت تحطو هنايا ديرو 3 دي. الوغ 3 دي غيكون مشى لهنا. طلعوه شويه الفوق باش يبان لينا. نقدروا نديرو ليه اللين ديريكتومون مع يعني هاد غنديرو انه في البوزيسيون ديالو. الوغ غادي ناخدو البوزيسيون ديالو. سينو غادي ناخدو هاد اللايرز غادي نقولو ليه تبع هاد لوبجي نول. نجيو لهنا تاك يتبعو. الوغ هاد لوبجي نول الا بغينا نحركوه نجيبوه بحال هكا شويه لهاد الجهه. يعني اي حاجه بغيتي دير تاجوستي راه تجيبها من تاجوستي كيف ما بغيتي. وهاد القديمه تيتبع يعني تحرك غير لوبجي نول تحركو هو غادي يحط لك ليليمون فين بغيتي. فوالا شويه هكا وصافي. داكوغ الوغ غادي نرجعو لهداك غادي نرجعو لهاد البري كومبوز هذا لهاد اللايرز. وهنا غادي نحيدو حنا هذا وغادي نشوفو دي زيليمون غرافيك. الوغ بور لي زيليمون غرافيك مشي لهاد لو سيت عاوتاني فيديو هاف يعني تكتب في الريشيرش هود وغادي يعطوك بحال هاد لي زيليمون هاد لي زيفي هادو اللي كيكونوا ديال يعني كاع لي زيفي غرافيك كوم سا. تاخدو دي باك كاينين دي باك كاريمون. انا باغ اكزومبل شريت واحد الباك ما كانش غالي بزاف 20 اورو. هذاك لو باك هو هذا. الوغ فيه دي زيليمون كوم سا يعني تقدروا نتوما هادشي تصاوبوه يعني تصاوبوه على ما يعني الا كنتي كتانيمي في الافتر افكت مزيان تقدر تصاوب هاد لي زيليمون بوحدك. عندي واحد يعني لقيت هاد التارجت
التارجت هذا باغ اكزومبل، هذا غادي نحاول نحطو على الكام على نحاول كومبوزي نحطو على الدغون. انا غادي نجي لهنا غناخد التارجت، راه كاين حتى فيشي افتر افكت مي انا نخدم ديريكتومون بلا فيديو. غنحطو هاد التارجت هنا، كبرها واحد شويه. الوغ الا مشينا لا فيديو غيبان داك التارجت تبان ليا راه هي محطوطه على لوبجي. بغينا باغ اكزومبل باش تبان لينا اكثر نقدروا ندوبليكيوها كونترول دي دو فوا، هاهي تولي تبان ليا اكثر في هنايا في لاسين ديالي. ارونجي شويه سكيل، فوالا. بغينا نديرو لها واحد لا روتاسيون. الوغ لا روتاسيون راه هي تاهي انيميه دو بريفيرونس، ندير لا روتاسيون ماشي هنا مي ندير لا روتاسيون هنا. الا بغيت ندير يعني الا لاحظتو هنايا لوبجي ماشي بحال اللي عندي هنا، يعني مقلوب شي شويه. يعني هاد البلون هذا الى ان بو تيشوف، يعني انا كيشوف عندي لهاد الجهه وهنا تيشوف للفوق. نقدر نمشيو لوبجي نول روتاسيون، بتيتر روتاسيون في لوبجي نول ما غاديش تمشي مزيان باسكو غادي يمشي لاكس ماشي بحال. الو غادي نجيو لهنايا وغادي نديرو لا روتاسيون هنا بالنسبه لهادو كاملين. الوغ تاك نديرهم كاملين كيتبعوا واحد. الوغ هذا وهذا تيتبعوا هذا. انا درت الروتاسيون غيدور كلشي. الوغ هي كانت نورمالمون هكا، الا جبناها لفوقكم شوفوها هنا ولات هاد الجهه. الوغ ندير لها واحد سكيل، كبروها شويه نشوفوها هنا. فوالا. الوغ نديرو ليها، نجيو لهنا لهاد هاد ليليمون هذا نديرو ليه، نمشيو لهنيت ونديرو ليه جلو، نعطيوه الجلو. نزيدو نعطيوه الجلو ديريكتومون هنا، نقدر يعطينا افكتر حسن. فوالا سي بوكو ميو. لا واحد شويه. باغ اكزومبل اللي درنا بلاي يبان لينا بان هاد ليليمون هذا نمشيو يعني نبدل هنايا نجي ان كاخ لونسي. فوالا on le suit parfaitement. باغ اكزومبل ناخد هادوك لي زيليمون اللي عندي غنحاول نقص شويه الجلو باسكو بنت ليا نديرو التين نديرو نقصو غير في لوباسيتي واحد شويه باش ما نبقاو نشوفو شويه يعني الدرون ما يبقاش يعني ياخذ هو كلشي. الو غادي ناخدو نجيو لهنا جو كليك انكور دو فوا او بيان غادي نمشي غير لي زيليمون اللي عندي هنايا. عندي واحد ريك، كاميرا ريك. فوالا في هاد لي زيليمون هكذا نقدروا نجليسيوها هنا ديريكتومون. غنحطوها الفوق لاسين الفوق. كيبانو لي هنا لي زيفي ديال فوالا. نقصو منها شويه في لاطاي سكيل، شويه ديال الكادراج كوريكت. الوغ اون فوا درنا هاد المسائل هادو غادي نمشيو باش نديرو لو روندو. يعني غنحاول ندير لو روندو فينال وغادي نمشي ديريكتومون باش نحطوه في
في ادو بروميير ونخدمو عليه لو لوسون. الوغ يعني هاد ليكزارسيس غادي نكون غنحبسو هنا ونتشوفو في ليكزارسيس الجاي واللي يكون هو الاخراني ان شاء الله.